للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها كذلك يجزي الله المتقين كذلك يجزي الله المتقين وقيل للذين اتقوا ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين يتوفيهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم حلو قوي يا سلام يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون جنات عدن يدخلونها
الذين يتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم. كذلك يهدي الله المتقين.